في مكة أبصر النور طفل لم يمر ببال أمه ساعة ولادته أنه سيكون أحمد أعظم الرجال في العالم، بل في التاريخ، بل هو أعظمهم إطلاقا صلى الله عليه وسلم. يا أيها البدر المسافر في الفلك، هل لي بأن أرقى إليك لأسألك من ذا الذي أهداك أجمل صورة وحباك نورا في الفضاء وجملك. يا أيها البدر المسافر في الفلك، هل لي بأن أرقى إليك لأسألك من ذا الذي أهداك أجمل صورة وحباك نورا في الفضاء وجملك. تزهو النجوم ببدرها وقت الحلك وتبارك